مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا لونغ فرونسيز. سأقدم لكم درس بسيط سأستعمل فيه مثلا مارشي، مونتي، باسي، كيتي، وسأركب جمل أساسية، يعني سأستعمل أفعال متداولة كثيرا، وأيضا سأركب جمل أساسية في اللغة الفرنسية لتستطيع التكلم باللغة الفرنسية. إذا تابع معي الفيديو لأنك لن تجد مثل هذه الفيديوهات في قناة أخرى. إذا مرحبا بك. سأبدأ الدرس بمارشي. مارشي يمشي. إذا يمكن أن نقول je marche أمشي أنا. monter يصعد. يمكن أن نقول je monte أصعد. أو passer يمر je passe أمر. quitter يترك je quitte أترك. إذن يمكن أن نستعمل أفعال لكي نركب جمل، وسأقوم بتصريف هذه الأفعال الحاضر، وسأركب جمل أساسية في الفرنسية، أي الجمل التي يستعملها الفرنسيون. إذن هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 53. قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أنه في هذه القناة هناك مدرسة خاصة لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر مجانا. إذا لتعلم اللغة الفرنسية مجانا انزل إلى أسفل الفيديو واضغط على الروابط الموجودة في خانة الوصف وفي خانة التعليق. إذا اضغط على الروابط لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر واقرأ الدروس بالترتيب. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. مارشي يمشي. إذا سأبدأ بمارشي. je marche dans la rue. je marche dans la rue أي أمشي في الشارع. je marche dans la rue أمشي في الشارع. إذن je marche أمشي dans في la rue الشارع. je marche dans la rue أنا أمشي في الشارع. وإذا أردت أن أقول أنت تمشي في الشارع سأقول tu marches. tu marches avec S. je marche أضفنا E. tu marches أضفنا ES. tu marches. إذن أنت تمشي أو أنت تمشين في الشارع. يمكن أيضا نقول هو يمشي. il marche. سنحذف S فقط نضيف E. il marche dans la rue هو يمشي في الشارع. ولكن إذا أردنا أن نقول هي سنقول elle marche. elle marche dans la rue. il marche dans la rue. elle marche dans la rue أي هي تمشي في الشارع. يمكن أيضا أن نقول نحن نمشي في الشارع. نحن نمشي في الشارع. إذا nous marchons. O-N-S. O-N-S. إذن nous marchons. nous marchons dans la rue أي نحن نمشي في الشارع. vous marchez أنتم. إذا أردت أن أقول أنتم تمشون في الشارع سأقول vous marchez نضيف E-Z. إذن vous marchez dans la rue. vous marchez dans la rue. يمكن أيضا أن نقول هم يمشون. هم يمشون ils marchent. ils marchent dans la rue نضيف E-N-T. ils marchent dans la rue أي هم يمشون في الشارع. يمكن أيضا نقول هن يمشين في الشارع. elle marche. elle
marche dans la rue. هن يمشون في الشارع. إذن يمكن أيضا أن أقول أمشي بلا هدف مثلا، أو لا أمشي بلا هدف. إذن je marche sans but. أمشي بلا هدف. je marche sans but. je marche أمشي sans بدون أو بلا. sans بدون أو بلا. but هدف. but هدف. يمكن أيضا أن نقول أنا لا أمشي بدون هدف أو لا أمشي بدون هدف. سأقول je ne marche pas. ne pas. إذن je ne marche pas sans but. إذن ne pas تعني لا أمشي بدون هدف. إن أنا حذفت ne pas تصبح je marche sans but أمشي بلا هدف. je ne marche pas sans but أنا لا أمشي بدون هدف. الآن سأمر إلى الفعل monter. monter يصعد. monter يصعد. مثلا سأقول أصعد سلم المنزل. je monte l'escalier de la maison. أصعد سلم المنزل. إذن je monte أصعد l'escalier سلم de la maison المنزل. إذن je monte l'escalier de la maison. لاحظوا معي أننا أضفنا فقط je monte حذفنا وأضفنا إذن أنا أصعد سلم المنزل je monte l'escalier de la maison. إذا أردت أن أقول أنت أو أنت سأقول tu montes. tu montes avec S. إذن أضفنا S. tu montes l'escalier de la maison. أنت تصعد سلم المنزل أو أنت تصعدين سلم المنزل. tu montes l'escalier de la maison. يمكن أيضا أن نقول هو il monte ونحذف S. il monte l'escalier de la maison. il monte l'escalier de la maison. هو يصعد سلم المنزل أو هي تصعد. إذا أردنا أن نقول هي سنقول elle. هي تصعد سلم المنزل. elle monte l'escalier de la maison. الآن إذا أردنا أن نقول nous أي نحن، إذا أردنا أن نقول نحن نصعد نقول nous montons. nous montons O-N-S. nous montons l'escalier de la maison. nous montons l'escalier de la maison. يمكن أيضا أن نقول vous montez. vous montez l'escalier de la maison. إذن أضفنا Z. vous montez l'escalier de la maison أضفنا Z أي أنتم تصعدون سلم المنزل. ولكن إذا أردت أن أقول هم يصعدون سلم المنزل هم سأقول il monte l'escalier de la maison. هم يصعدون سلم المنزل. il monte l'escalier de la maison. il monte l'escalier de la maison أي هم يصعدون سلم المنزل. وأيضا هن يصعدن سأقول فقط elles. سأضيف elles. إذن elles monte l'escalier de la maison. هن يصعدن سلم المنزل. إذن إذا أردت أن أقول مثلا أصعد في السيارة أقول مثلا أركب السيارة نقول je monte أصعد أو أركب. إذن مثلا je monte dans la voiture. je monte dans la voiture أركب السيارة. je monte dans la voiture أركب السيارة. je monte dans la voiture. la voiture السيارة. إذن je monte dans la voiture. أو يمكن أن أقول أصعد في السيارة. إذن je monte أصعد.
ولكن في اللغة العربية نقول أصعد في السيارة، أقول أركب السيارة. إذا أردت أن أنفي أنني لا أصعد في السيارة، دائما أضع الفعل المصرف بين ne pas و pas. إذا الفعل المصرف هو بين ne و pas. إذا je ne monte pas dans la voiture، لا أركب السيارة. ولكن إذا حذفنا pas و ne تصبح je monte dans la voiture. je monte dans la voiture. إذا يمكن أن أقول je ne monte pas dans la voiture، لا أركب السيارة، ويمكن أن أقول je monte dans la voiture، أي سأحذف ne pas. وهذا ينطبق على جميع الأفعال وجميع الجمل. الآن سأمر إلى passer. passer يمر. passer يمر. مثال je passe devant toi. أنا مررت، أو أنا أمر أمامك. عفوا، أنا الآن أمر أمامك. إذن je passe. je passe أنا أمر devant toi أمامك. je passe devant toi أنا أمر أمامك. إذن إذا أردت أن تقول أنت تمر أو أنت تمرين، ستقول tu passes. إذن tu passes نضيف es. القاعدة je نضيف وفي tu نضيف es بعد أن نحذف er. إذن نحذف er نضيف في je ونضيف es في tu. وإذا أردنا أن نقول هو يمر، الآن هو يمر أمامك، سنقول il passe devant toi. il passe ونحذف es. هو يمر أمامك. إذن toi تعنيك. إذن toi تعنيك devant أمام، devant toi أمامك. إذن il passe devant toi. يمكن أيضا نقول elle هي. elle passe devant toi. elle passe devant toi. أو يمكن أن نقول نحن نمر أمامك. nous passons. nous passons ons نضيف ons. إذا nous passons devant toi، نحن نمر أمامك. nous passons. إذا أردنا أن نقول أنتم تمرون أمامه مثلا vous passez devant lui أو devant moi. أمامي، تمرون أمامي devant moi. vous passez. إذن EZ vous passez devant moi. vous passez devant moi. إذا أردت أن أقول مثلا هم يمرون أمامي ils passent. ils passent ENT. ils passent devant moi. ils passent devant moi. هم يمرون أمامي. يمكن أيضا أن نتكلم عن المؤنث elle passe. إذا المؤنث elle passe devant moi. elle passe devant moi. إذا هن يمرون أمامي. المؤنث elle passe devant moi. إذا يمكن أن أقول je ne passe pas. لا أمر. je ne passe pas. je ne passe pas devant moi أو devant toi. je ne passe pas devant toi. لم أمر أمامك. je ne passe pas devant toi. لم أمر أمامك. je ne. إذن عفوا. je ne passe pas devant toi. لم أمر أمامك. الآن سأمر إلى الفعل الأخير وهو quitter. إذن quitter يترك. quitter يترك.
سأقول مثلا je quitte la table. أترك الطاولة يعني أنهض وأترك الطاولة. je quitte la table. je quitte la maison. أغادر المنزل. يعني quitter تقريبا في بعض الأحيان يستعمل مكان partir يغادر. إذن je quitte. je quitte أترك la table الطاولة. إذن je quitte la table. سنحذف ER دائما نحذف ER ونضيف E في je quitte la table. وإذا أردت أن أقول أنت أو أنت تتركين الطاولة سأقول tu quittes وسأضيف S. tu quittes la table. tu quittes la table. أنت تتركين الطاولة أو أنت تترك الطاولة. tu quittes la table. يمكن أيضا أن نقول هو يترك الطاولة. il quitte ولكن سأحذف S. il quitte la table. هو يترك الطاولة. il quitte la table. يمكن أن أقول هي تترك الطاولة. سأقول elle quitte la table. elle quitte la table. يمكن أيضا أن نقول نحن نترك الطاولة. nous quittons ONS. nous quittons la table. نحن نترك الطاولة. إذن نحذف ER ونضيف ONS. nous quittons la table. إذا أردنا أن نقول أنتم تتركون الطاولة سنقول vous quittez la table. إذن نضيف EZ. vous quittez la table. أنتم تتركون الطاولة. vous quittez la table. vous quittez la table. إذا أردنا أن نقول هم يتركون الطاولة سأقول il quitte ENT. il quitte la table. il quitte la table. إذن هم يتركون الطاولة وأيضا هن يتركن الطاولة. elle quitte la table. elle quitte la table. هن يتركن الطاولة. يمكن أن نقول أنا لا أترك الطاولة. je ne quitte pas. إذن فقط أضيف ne و pas. ne و pas. إذن je ne quitte pas la table. je ne quitte pas la table لا أترك الطاولة. je quitte la table أترك الطاولة. إذن الأفعال التي استعملتها هي marcher, monter, passer, quitter. إذن marcher قمت بتصريفها إلى الحاضر. je marche, tu marches, il marche, nous marchons, vous marchez, il marche. وأيضا الفعل monter و passer و quitter. لكي أقدم لكم جمل أساسية ركبت جمل أساسية بسيطة جدا وأريد فقط أن أذكركم وأخبر من التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. ومن أراد متابعة هذا البرنامج يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو. هناك روابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. حاول أن تشاهد الفيديوهات بالترتيب. مثلا ادخل إلى قائمة القواعد وشاهد الفيديوهات بالترتيب، وقائمة التحدث والتكلم أو قائمة الحوارات وشاهد الفيديوهات بالترتيب، وكذلك الجمل والنطق والسماع وأيضا القصص. إذن هذه القوائم خاصة بتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمبتدئين وأيضا للأطفال. ويمكنكم أيضا مشاهدينا الكرام متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط. إذا تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمستوى المتوسط ستجدون قواعد وجمل وحوارات وأيضا تكلم وتحدث باللغة الفرنسية ونصوص، وأيضا ستجدون الجمل
الأساسية في اللغة الفرنسية، أي قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية، وضمن هذا الدرس الذي أنا في صدد شرحه. وهذه الجمل هي التي يستعملها الفرنسيون للتكلم والتحدث باللغة الفرنسية. إذا مشاهدينا الكرام، حاولوا أن تساعدوا أيضا القناة على الانتشار لكي تستمر القناة. اضغط على جيم وعلق على الفيديو، وأيضا لمن لازال لم يشترك فليشترك على الفيديو لكي تستمر القناة. ساعد القناة على أن تستمر. إذا شكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.